اليوم جيت باش نشارك معكم المنتوجات اللي خديتها من تيمو بطبيعة الحال، واي منتوج خديته من تيمو فراه غادي نشاركو معكم دائما في الفيديوهات ديالي. راه غادي نشارك معكم المنتوجات اللي خديتها من تيمو، وبصراحة المنتوجات تاع تيمو واعرين بزاف، لا من حيث المكياج، الملابس يعني الاطفال والناس الكبار والاحذيه واي حاجة في تيمو راها qualité ديالها واعرة بزاف، وصراحة انا تيعجبوني وداك الشيء علاش جيت باش نشاركهم معكم. فاليوم خديت هاد المنتوجات هادو اللي غادي نشارك معكم. خديت هاد الكسيوه هادي البنية تاعي بطبيعة الحال ما غاديش ننسى لينا، حتى هي كناخذ ليها من تيمو. خديت لها هاد الكسيوه هادي اللي غزاله بزاف بزاف بزاف، وال qualité ديالها واعرة وحمقاتني يا البنات. واللي عندها شي بنيته تجري تاخذ لها هاد الكسيوه هادو في تيمو، والله الا واعرين وتيحمقوا، ال qualité ديالهم زوينة وغزاله. هذا هو الكود ديالها البنات اللي بتفرح بنيتها، هذا هو الكود، هي الكود تاع الكسيوه. تدخل غير هذا الكود هذا وتختار ليها la taille اللي كتلبس، العمر ديالها وداك الشيء، وتطلب هاد الكسيوه هادي راها تتحمق. ومن بعد خديت ليها هاد ال ensemble هذا حتى هو واعر عجبني، واللوين ديالو عجبني بطبيعة الحال، و la qualité ديالته زوينة. كاع المنتوجات تاع تيمو واعرين، ال qualité ديالهم زوينة من كلشي، من الاحذية، من الملابس، من اي حاجة. ومن بعد خديت هاد الضفيرات بطبيعة الحال، ما ننساش راسي في اي طلبية كناخذها من تيمو، ما كنساش راسي وما كنساش الكبيده ديالتي لينا، حتى هي كناخذ ليها من تيمو. خديت هاد الضفيرات هادو اللي غزالين وفيهم بزاف ديال اللوينات وعجبوني، وحبيت انني نشارك معكم المنتوجات اللي خديت من تيمو. وراه اي منتوج خديته من تيمو راه غادي نشاركو معكم. وهاد المنتوجات هادو راني خليت لكم الرقم المنتوج في كل صوره، كل منتوج راني خليت لكم الرقم ديال المنتوج اللي بتاخذهم. والصراحة داكشي راه واعر، ما غاديش تندموا عليهم نهائيا. راكم عارفين المنتوجات تاع تيمو راه واعرين، ما نحتاجوش نشكروهم. بزاف ديال الناس راه كيتقداو من تيمو وما عمرهم ندموا، وديما تيتقداو منهم لان المنتوجات ديالهم واعرين البنات بصراحة. واي حاجة خديتها راه فغادي نشاركها معكم في les فيديوهات، واي منتوج خديته راه غادي نحط لكم الرقم ديال المنتوج باش حتى نتوما اللي حبات شي حاجة تاخذها.